السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات، نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم غادي نوجد معكم هذا العصير اللي كيجي هائل جد رائع منعش بمكونات جد بسيطة. تبعوا معايا الفيديو باش نوريكم المقادير وطريقة التحضير. عندنا في خلط الكهربائي لترو ديال الماء، وعندي حامضة، هنا عندنا جامدة بامكانكم ديروها هكاك يعني طرية، وعندي عريشات ديال النعناع اللي غسلتهم، وعندي الساشي ديال الفاني، وعندي السكر حسب الذوق. هنا غادي ندير داك الحامضه، غنقطعها طريفات وغنحيد منها داك العظم اللي كيكون في وسط منها. صافي غادي ندير عريشات ديال النقامه اي النعناع، وغادي نطحنهم، ومن بعد غادي نصفيهم من داك الشوائب اللي فيهم. وهنا من بعد ما طحنته انا غادي نجيب صفايه وغادي نصفيه مزيان، حتى كيبقى ليا غير داك الشتم ديال الحامض في الصفايه. غادي نصفيه مزيان. غنبرك عليه مزيان باش كيهبط لي داك العصاره د الحامض. صافي وهذا اللي غيبقى لي غادي نرجعو للخلاط، وغادي نزيد عليه الماء، واحد نصف لتر ديال الماء، وغادي نرجعو يتطحن. من بعد انا ما طحنته غادي نولي نعصرو. صافي هاد الخليط هذا اللي بقى لي غادي نرجعو للخلاط الكهربائي. انا غادي نشللها بشويه الماء غير باش يتحيد داك الشم اللي باقي لاصق فيها. غادي نرجعها وغادي نزيد عليها السكر. يعني علاش كنرجعها؟ غير باش ملي كديري السكر وفاني ما كيبقاش في التالي ديال الخلاط، يعني باش كتجانس المكونات. وبصراحه هاد العصير هذا ديال الحامض كيبغي السكر. صافي غادي نطحنوه واحد الطحنه خفيفه، وغادي نولي نصفيه باش كنتاكد ان ما بقى خالي من داك الشوائب ديالو. صافي وما بقاش فيه. صافي وغادي نديرو في شي قنينه للاحتفاظ به في الثلاجه حتى كيبرد. وهذا هو الشكل النهائي ديالو. صدقوني كيجي رائع ومنعش خصوصا في الصيف، يعني كي كنقولوا كيبرد العطش. كنتمنى الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم.